السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله تكونوا كامل غاية وتكونوا كامل مهنيين، ومرحبا بكم كامل في القناة تاعي. اليوم جيتكم من هذا المحل تاع الاحذية، هذا اللي جاي في بلاصة الخادم كما راكم تشوفوه هنايا. وريت لكم فين جاي، كاين من موراه تاع الماعن، هو هنايا الاول. زعما عنده صوالح بزاف شابين. هنا اسيت نصور معاكم واسم كاين les mocassins، كاين هاد الصبابط، كاين هنايا تاع 200، 240، 180، كاين تاني تاع 140 كيما هذا 180، وهادو تاع البابيون 140. هنايا كامل هادو 65,000 كل واحد. هنا كامل هاد les modèles يديروا 65. les prix راهم يكتبوهم بزاف صغار، كي نكون مصوره الفيديو نكون عاقلة عليهم، بعدها نعاود ننساه كامل. كيما هاد الصبابط هنايا يديروا 145. هنا هادوك السبردينات 160,000. هنا هاد les pantoufles هادو كاين تاع 120، 125، 110,000، كل وحده وشحال. جاية la semelle تاعهم عالية. وكاين هادو 130,000. هادو هنايا تاع الصغار يديروا 160,000. وهادو منا هادو الارمس يديروا 40,000 والاخرين 50,000، هادو اللي تحتهم. وكاين هادو منا يديروا ما عقلتش 200 وشي حاجة، ولا ما عقلت. كنت مصورتهم غاية، بصح نحيتهم على خاطر كنت كامل باينة في هذيك الزاجه. هنايا هادو يديروا 75. زعما ماهمش جايبين بزاف صوالح parce que مازال ما جات شتا نيشان والصيف صاي يخرج. دروك راه كاين غير les pantoufles بزاف. هذيك pantoufle فوقانيه دير 95. هادو لتحت ما عقلتش شحال. هادو منا كاين تاع 150، 130 و 120. هادو تاع النساء الكبار. كاين هادو تاع الصغار يديروا 50,000، وهادوك اللي تحتهم 60، وهادو يديروا 55,000، 55. كاين هادوك السبردينات يديروا 120. وهادو من الناس هاني 120. هادو 45، هادو تاع الماو 45,000. هادو الثاني منا 45,000. هادو 55 وهذه منا 45، وهادو 130. والفوقانيين هادو يبالي تاع الصغار، هادوك الفوقانيين، وتحتانيين 120 تاع الكبار. هادو منا 130، هادوك الفوقانيين تاع الصغار، وتحتانيين 120 تاع الكبار، غير كيما اللي منا. وهادو ثاني منا 130 والفوقا 120. هادو من تحت 75,000 ثاني تاع الصغار، والفوقا 140، الفوقا كامل 130. وهنايا هادو 120، وهادوك تاع الصغار ثانيك 120. وكاين هادو منا 160,000. وهادوك 120، وكاين 140، وهادو 130، وهادو 110,000 اللي جايين كيما الصباط. كاين هادوك تاع 90,000، وهادو 100,000، وكاين تاع 80,000، وكاين تاع 85، هايديك ال noir، كاين تاع 100,000، وكاين كما تبغيو. هنايا هاد الطابله نسيت شحال كانوا دايرين فيها البخي. هنا صورت لكم كامل الحانوت. وكاين هادو منا، كاين هنا 300، 350، 340، كاين هادو تاع العراس منهم عليهم. كاين منا السبردينات والصبابات وكلش. ومنا هادو يديروا 120، هادو راهم عاد جدد. وكانت هذه هي الجولة تاعنا في هذا المحل. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الجولة وتكونوا استمتعتوا بها. هذا هو المحل جاي في بلاصة الخادم، وما بقى لي نقول لكم على خير، تهلاو في ريسانكم، فيديو جاي ان شاء الله.